عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت باش نقدم لكم الوصفه ديال خبز الطاكوس اللي كنقدموه كساندويتشات للاطفال ديالنا. وبمناسبه دابا الدخول المدرسي كنبغيو نديروا بعض الساندويتشات الخفيفه للاطفال. اذا على بركه الله، بالنسبه للمقادير ديال خبز الطاكوس عندنا نصف كيلو من الدقيق الابيض الممتاز، عندنا الملح، عندنا خميره، واحد كيس خميره حمراء، عندنا 2 معالق كبار ديال حليب بودره، ونصف كاس من الزيت، وعندنا هنايا ماء دافي باش غنجمعوا العجين. اذا على بركه الله كنديروا حليب بودره، كنديروا شويه الملح تقريبا نصف ملعقه صغيره، كنديروا خميره كيميائيه، وكنديروا نصف كاس علبه ديال الزيت النباتيه. من بعد ما وضعت العناصر كنمزج على هذا الشكل، وكنضيف الماء شويه بشويه، الماء يكون دافي. وواحد الحاجه باش نفرق ليها بالنسبه لخبز الطاكوس، ما كنديروش الخميره ديال العجين، ما كيبغيش خميره العجين، كنديروا غير خميره عاديه كيميائيه فقط. اذا كنستمر في العجن، كنجمع العجين جيدا، وخليكم معايا باش تشوفوا معايا الطريقه باش كندلكو. بعد ما جمعت العجين في البول ديالنا، دابا كندلكها جيدا حتى كترطاب. بالنسبه للخبز الطاكوس باش ينجح لكم، خاص طريقه العجن تكون ممتازه، ماشي غير نجمعو صافي، خاص يتعجن مزيان حتى نحسو به رطب في يدينا، باش ملي نكوروه ونديرو فيه دوك الخبيزات اللي غادي ندلكو كيسهل معنا في التسريح. اذا من بعد ما دلكت العجين مزيان، كندير شويه ديال الدقيق على سطح العمل، ندير ليه بحال هكا باش نشكلو على شكل كويرات. نديرهم يجيو صغار لان هو اصلا كيكون رقيق. نديرو هكا بهذا الشكل. اذا من بعد ما شكلت الكويرات ديالي تقريبا، هاد المقادير اللي عطيتكم تتخرج تقريبا 13 حبه ديال خبز الطاكوس. اذا كما كتشوفوا ها نتوما ما تخليوه لا يرتاح حتى شي حاجه، غير كنشكلوهم على شكل كويرات، كنبقاو كنستمروا في الدلك. اذا غناخذوا الكويره الاولى وغادي ندلكها جيدا، تجي رقيقه وتجي تقريبا دائريه. نقادو بحال هكا. تقدروا نتوما مثلا الا بغيتو يجيكم الخبز كبير، هذا انا درتو غير على ود ولدي. اذا الا بغيتو ديروا نتوما بالنسبه هكا للعشاء او للعائله هكا، كديروا كتزيدوا في حجم الكرات، يعني غتخرج لكم ديك 8 ديال الحبات في المقدار اللي عطيتكم. اذا هانتوما كما كتشوفوا كيجي رقيق. ومن بعد غنوريكم طريقه الطهي ديالو. نعاود معكم واحده اخرى. هانتوما كنديروا بحال هكا،
وما خصوش يتقطع. داكشي علاش قلت لكم في الاول خصكم تعجنوه مزيان. وحتى الحليب المجفف تعطيه واحد هذا كيجي رطب. فغير تبعوا الطريقه ان شاء الله وغادي يعجبكم، ما تستغناوش عليه. تقدروا ديروا نفس المقادير بالخبز كومبلي بالنسبه للناس مثلا اللي دايرين الريجيم، فهو كيجي رائع. اذا كديروا بحال هكا من الجوانب باش يجي دائري ويجي رطب. اذا غادي نستمر في التسريح ديال هذا العجين وخليكم معايا باش نوريكم طريقه الطهي. دابا كندير خبز يطيب، كنوضعوه على هذا الشكل. مخصوش يجي محمر، غير كيبانوا لينا هاد الفقاعات هانتوما كما كتشوفوا هما كيديروا فقاعات بحال هكا. كنقلبوه، ما خصوش يجي محمر، غير شويه لانه هو كيطيب من بعد. خليكم معايا تشوفوا الطريقه ديال كيجي في الاخر. اذا من بعد ما كنحيدو كيجي على هذا الشكل، هانتوما كيجي رطب هانتوما، وكنخليه يبرد وكنغطيه حتى كنطيب. كنوضع الثانيه نفس الشيء، غير كتبان لينا كتبدا تبوق كنقلبوها وما تتحمرش. هانتوما وكنقلبها. كنصحكم تجربوه، كتجي هائله. وتبعوا نفس المقادير ونفس الطريقه. كنعاودو نقلبو وكنهزو بحال هكا، وتنغطيو عليها واحد الزويف. اذا من بعد ما كملت خبز الطاكوس كما شفتوا معايا، دابا غادي نقدم لكم طريقه تحضير ديال خبز البرجر اللي نقدروا نحتفظوا به في المجمد، وكنقدموه حتى هو كوجبه غداء للدراري الصغار اللي كيمشيو للمدارس. اذا على بركه الله، عندي هنايا نصف كيلو ديال الدقيق الممتاز الابيض، عندي ملعقه ونصف ديال خميره ديال العجين، خديت انايا هذه حبيبات، وملعقه ونصف ديال ملعقه ونصف ديال السنيده، وجوج معالق كبار، هادو كلشي معالق كبار، جوج معالق كبار ديال حليب بودره وشويه الملحه، وملعقه كبيره ديال الزبده لينه على درجه حراره المطبخ، وربع كاس زيت والماء باش غادي نجمع العجين ديالي. اذا اول حاجه كندير الخميره، كندير السنيده. كما قلت لكم انا دائما في اطار التحضير ديال وجبات الابن ديالي. عندي هنايا جوج معالق كبار ديال حليب بودره، وكندير شويه ديال الملحه هنا في الجوانب هكا، وعندي هنايا ربع كاس زيت. بالنسبه للعبار ديال الدقيق نصف كيلو ما يعادل 4 ديال الكيسان ديال العنبه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الميزان. وكندير الزبده لينه. اذا كنجمع على هذا الشكل، كنضيف الماء شويه يكون دافي ما يكونش سخون، وكنبدا نجمع العجين ديالي.
اذا كنعجن حتى كتجمع لي العجين، وهذا العجين خصو يتدلك جيدا باش نحصلوا على، حيت كاين بزاف ديال الاخوات مثلا تيديروا مقادير مضبوطه ولكن الطريقه ديال العجن ما كتكونش هي هذيك. اذا راه كلشي على الطريقه باش تنجح معكم لا غوسيت. اذا ملي كنجمع عجين البرغر كندلكو. اذا من بعد ما جمعت العجين كنوضعها على سطح العمل وتنبقى ندلك جيدا حتى كنسمعوا داك الطرطيق ديال العجين وكنحسوا به ولا رطب باش كينجح معكم البرغر. وهذا البرغر كنقدروا نحتفظوا به تقريبا 3 ايام 4 ايام في المجمد، ووقت ما بغينا نعمروه تنجبدوه وتنخليوه يدفى وتنعمروه بطبيعه الحال، وتنديروه يسخن شويه في الفرن اولا في الماكينه ديال البانيني. بعد ما عجنت العجين جيدا ها نتوما كما كتشوفوا كيجي رطب، كنديرو السلوفان وكنخليه يختمر تقريبا واحد 20 دقيقه وخليكم معايا. اذا من بعد ما خليت العجين ديالي حتى اختمر من بعد 20 دقيقه، دابا غادي نجبد العجين هانتوما كنفرغو من الهواء. هانتوما كما كتشوفوا كيجي رطب وتندير فيه كويرات. انا غندير لي برغر كبار شويه على هذا الشكل. كندير الطاوه كندير بابي كويسون. هانتوما انا غندير لي برغر ديالي كبار شويه، تقدروا ديروا لي ميني برغر هذوك الصغيورين، مي هادو كما سبقت قلت لكم بغيتو الغدا يعني خصو يكونوا حجم كبير. وان شاء الله صبيحه يوم الاثنين وغادي نوريكم الطريقه ديال تحضير منيو ديال الاطفال وكيفاش غنعمر هاد لي برغر. هانتوما نبعدوهم لان تيختمروا. اذا من بعد ما شكلت الكويرات ديالي تقريبا جاتني هنا 13 حبه، من بعد ما شكلتهم كويرات غادي نخليهم يختمروا وغندهنهم بشويه صفر البيض والحليب. اذا دابا من بعد ما اختمروا شويه لي برغر ديالنا هانتوما كتشوفوا كيتضاعف الحجم ديالهم. انا خديت صفر بيضه درت معاها شويه الحليب، ضروري ديروا الحليب هو اللي كيعطي ديك الجليده اللي كتكون من الفوق وكيعطي واحد اللون. خصكم تزيدوا ضروري زيت الصوجا، انا غير سالت ليا. اذا غادي ندهن بحال هكا خليكم معايا. اذا من بعد ما كملت الدهان ديال البرغر دابا غادي نزوق بالبافو. انا اختاريت البافو، تقدروا ديروا الجنجلان غير انا كيعجبوني بالبافو. تقدروا ديروا بالجنجلان اولا ديروا مثلا كنديروا بهذا الشكل. كما قلت لكم نقدروا نديروا حتى الزرارع حتى هما تيجيو مذاق مميز. بالنسبه للوليدات كنديروا غير شي حاجه خفيفه بحال هكا. اذا كنكمل التزيين ديال لي برغر
ومن بعد غادي نشعل الفران على درجه حراره 180 درجه ونخليوهم يطوبوا. نشعلهم الفوق حتى يتنفخوا جيدا ونحسوا بهم طابوا، ونشعلوا ليهم من الفوق حتى يتحمروا. خليكم معايا. دابا من بعد ما كملنا التزيين ديال لي برغر كما كتشوفوا هانتوما، غادي نشعلوا الفران على درجه حراره 180 درجه، نشعلوا ليهم من التحت حتى ينتفخوا جيدا ونحسوا بهم طابوا. ملي ينتفخوا غادي نشعلوا ليهم الفوق باش يتحمروا. خليكم معايا. اذا هادو هو البرغر من بعد ما خرجناه من الفران. هانتوما كما كتشوفوا خصكم تخليوه حتى يجي محمر هكا من الجوانب. اذا من بعد ما كملت لي برغر وخبز الطاكوس قدمته على هذا الشكل. هانتوما شوفوا كي كيجي، هانتوما كيجي رطب، وهذا خبز ديال الطاكوس هانتوما كيجي رطب. هانتوما شوفوا وما كيتقطع ما حتى حاجه، وتقدروا تحتفظوا به في المجمد. اذا كنتمنى يعجبوكم الوصفات ديال اليوم. ما تنساوش تدعموني بلايك والمزيد من الاشتراك، وشهيه طيبه.